يقصدون منذ مدة هذا المشفى العمومي برفقة أبنائهم، غير أنهم يصطدمون كما يقولون بانعدام لقاح السعال الديكي، ويعتبرون أن غياب هذا النوع من اللقاحات يطال المؤسسات الصحية في مدينة المحمدية بمفردها. كنتسالوا علاش هذا الشيء ما كاينش، علاش المحمدية بوحدها صح، علاش المحمدية بوحدها تقتص من هذه العملية ديال اللقاح؟ علاش الانسان اللي ما عندوش هو اللي خاصو ياخذ الدواء، هادشي ديال الدولة ماشي ديالهم، خاصهم هما اللي خاصهم يعطيونا الدواء. بالنسبة لوزارة الصحة، جميع أنواع اللقاحات المخصصة للصغار بما فيها لقاح السعال الديكي متوفرة بالكميات المطلوبة في جميع المراكز الاستشفائية في المغرب، وأي اختلال في أي مركز قد يكون مرده سوء التدبير. من ناحية اللقاحات ما كاين حتى شي نقص في المغرب، ربما تكون تما مثلا اختلالات في التدبير، هذا يعني هذا مسائل، ولكن باش يقول شي واحد نقص حنا كنتبعين يوميا، لان هذا الشيء راه غيكون خطير جدا. ما يمكنش اي مسؤول يسمح هذا وليداتنا وغادي نديروا لهم اللقاح اليوم وعاوتاني نبدا معاهم عرفتي الا ما درناش اللقاح عاوتاني لو غابيل، يعني بحال شي حاجه ما درناهاش. ويبقى غياب أو نقص هذا النوع من اللقاح في المحمدية غير مفهوم مع توافره في باقي مشافي المدن الأخرى.